توفي عشية أمس الفنان الكبير جمال علام عن عمر ناهز 71 عاما. ابن بجاية سطع نجمه منذ السبعينيات، واستطاع أن يمزج الغناء القبائلي بالموسيقى العالمية لتكون النتيجة بصمة خاصة للراحل. بورتري عن فقيد الأغنية الجزائرية جمال علام في سياق التقرير التالي. منتشيا بسطوعها وببريقها كلما اعتلى المنصة، يعلم جيدا أن بين يديه جوهرة، جوهرة حاول طيلة عقوده السبعة أن يحتفظ بها. يحب وطنه بتنوعه، فغنى بلغته الأم كما غنى للجزائري الذي يحب موسيقاه ولا يفهم كلماته. جمال علام سقط في أيلول المحزن. رحل جمال البجاوي المرتوي حد الثمال بسحر الموسيقى، بدأها بجرعة صادقة بجاوي وتفعلها السنين، ونال منه المرض ما نال ليتوقف عن مسير الألف ميل. أهفد يغال، لكن هذه المرة بأثره. ثلا جمال أنك كنت بيننا، ثلا ذغن أنك ما زلت حيا، فما مات الذي ترك وما نسي الذي نتذكره. Moi, avant que j'oublie, c'est bien, c'est un petit truc.